السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم طريقه تحضير الرايب. ابسط المكونات، كيجي ساهل وكيصدق 100%. غير تبعوا معايا المقادير والطريقة التحضير. غنديروا يطرو ديال الحليب كامل الدسم، 3 المعالق ديال سنيده، صافي. غنحركو مزيان مزيان وغنديرو فوق البوطه يغلى، هو اللي كيجينا زوين الحليب. بعد ما غنحركو سنيده مزيان مزيان غنديرو فوق البوطه، وديك الساعة نتوما معايا. صافي بعد ما برد لينا نخشيو صبعنا بحال هكا ونلقاوه صافي دفا، ما يكونش سخون. صافي غنديرو دانون الكريمي وغنحركو مزيان مزيان. غنكونوا موجدين الكيسان ولا زليفات ولا اللي كان. حركناه مزيان، غناخذو المغرفه وغنديرو الصفايه باش ديك الرغيوه تبقى الصفايه. هذا هو الشكل النهائي ديال الرايب ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. ومقادير بسيطة حصلنا على رايب زوين وصحي لوليداتكم في هذا رمضان ان شاء الله، والسحور ينفعكم. وبسلام عليكم الى فيديو اخر.